هذا عباس البطل، هذا البطل. شو تقول علاء؟ شو تقول؟ عمي زلمة هذا والله السبع، سبع كبير لك العباس البطل، السبع هذا يسواهم ويسوى 10 مليون دولار. دار الظالم خراب، داركم خراب والله. والله داركم خراب. لا اعتقد نطب لهم ونشوفهم. عباس يعيش اليوم يفرح فيه على سقوطهم.